قال ربك
بسم الله الرحمن الرحيم. الله إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك ما شاء الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله إن شاء الله. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا الله ولم يكن له كفوا الله إن شاء الله. سن ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله الله لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله